نضرب في الحيط. عاد بنادم. على انه كلكم تكونوا بخير وعلى خير، واللي كيتمنى شي حاجة ربي يحققها ليه ان شاء الله. اليوم كيف ما كتشوفوا معنا الشينوي، ما كاينش غير بوحديتي يا خوتي. اول حاجة هو انه تيطلب حتى هو الاعتذار. خويا رضوان، راه قبل خونا الشينوي الاعتذار ديالك، وبالتوفيق لك والله يسر لك اخويا. وهانيه المشكل راه تيوقع خونا الشينوي. تحياتي خويا رضوان، هاني الاعتذار ديالك مقبول على الراس والعين. خوتي، اليوم غادي نحكي لكم واحد القصة حكاها ليا هذا الصقعنيش اخوتي، وكنت نقول له حكيها هو مستريس، تيبقى فهمتي، كيبقى يتعصب وتيدير واحد اللقطات اللي نحطهم لكم باش تبقاو تضحكوا. والله العظيم تقول له ما تبقاش تعصب، ما تبقاش دير، لقيت معاه مشكلة. بحال القضية تقول لي شوف الكاميرا. واش نهضر oui بحال هكا، تنقول له سجل شوف في الكاميرا، واش يقول لي بحال هكا، وتسجل تيعاود يسولني واش بحال هكا. حمقني انا كثرت ما انه تيعاود ديك القصة، حفظتها خوتي كاملة. انا غنحكيها لكم وبالطريقه ديالي، وهو لا غلطت ولا شي لعبه راه غادي يقول لي لا هذه ما كايناش ولا ما تحشمش. دابا تشوف فينا حتى واحد، دابا كاين غير انا وياك، فهمتيني؟ نغزني انت قول لي هدا راه ما كاين، فهمتيني؟ المهم الشينوا اخوتي الشدة ديالو الثانية، نتوما كتعرفوا بان اسمع لي نقدر نقول شي حوايج اللي باش نضحك الناس، فهمتي؟ ماشي ضروري اني نبقاو غير ضرب شي هذا وهذه، خصوصا انه ضرب واحد السيد باسل خسرو هادي وقعوا له مشاكل، تحسب لي هو داك خينا راه غادي يخسر وغتخرج له هانيه، عاد تكب عليه واحد. المهم قصة بلا ما نحرق لكم التفاصيل ديالها اخوتي، نخليوها غامضة. الشينوي يلا داخل الشدة الثانية، نتوما كتعرفوا بان الانسان تيكون ضارب شي شده تيكون خارج مفرعن. الشينوي عنده بالك راه ضارب الحبس، فهمتوني؟ خارج الزنقات بلا ما بقيتش عادي، راه وليت حباس، راه وليت كدا. فعلا ديك العقلية اللي خرج بها لقى راسو دبر على مونتيف، لقى راسو دبر على مونتيف. الشينوي عنده واحد العضو ما عقلتو عليهم اخوتي، نوكيا ياك، نوكيا بيل. هذاك نوكيا بيل اخوتي غادي يوقع له مشكل اخوتي. شوفوا هذاك نوكيا بيل غادي تعتقل به الشينوي. الشينوي غيقرر على انه عارف بان النوكيا ولا اي تليفون، نوكيا بيل عطاتو لي الوالدة في عيد الميلاد ديالي، سبحان الله. شنو هي نوكيا؟ ما كملش عندي 15 يوم هما يديوني به. هذاك نوكيا خوتي شوف احتفلوا به دارهم، داروا له عيد ميلاد وهذه. المهم هذاك نوكيا غادي يدخل الشينوي، من غادي يديوش ليه في عند البوليس وهذه، غيدي معاه تكون مشدود بشي تليفون فلوس وهذه، كيخليوها لك رجال الامن. انت كتمشي للسجن وكدوز لل greffe وكتحطها تما باش نهارك تكون خارج la classe ولا غادي لشي حبس واحد اخر transfert، كتمشي معاك داكشي ديالك. هنا الشينوي من دخلو السجن عكاشة شنو دارت ليه ببالو؟ انه ما الحاجة اللي حطيتيها راه تتحط تدوز لل greffe، والحاجة اللي ما حطيتيهاش راه تبقى عندك، تبقى عندك. عرفتي تخبيها دوزها ضروري، الا عرفتي دوزها. الشينوي شنو قال؟ الشينوي قال التليفون غالي هنايا وكذا، نقدر ندوز التليفون غادي نضربو في التقاشر وكذا وهادي، باغي يدوزو، ولكن من ماشي من فعلا من سوء الحظ ديالو، ماشي من ساعة الحظ ديالو، غيطيح في واحد النصاب ودحومش. هو قال لك تيعرفو شيري ودحومش ندوز معايا، فهمتي، الطفولة وكلشي. شوف باش تعرفوا الحبس راه ولد الحرام. قال له فين جابوك كذا؟ قال له شوف غيدوك البواجده كذا، تجي عندي انا راه في جناح 4، فين تكون فين تيسكن، فين الناس، الغرفة، فهمتي، ال cellule 7 كذا. هادي عطاه التفاصيل ديالو. اش غادي يوقع للشينوي؟ يضرب البواجده صافي، تشبتك بنادم في ديك اللقطة باش وراك فين كلشي، صافي تشبتك قال لك يعني راه انا اخوك وصاحبك وفيا كلشي، وراكم عارفين اخوتي الحبس ضروري اش بغيت تعاسر، ضروري اش بغيت دوز حبس. المهم قول بك اخي، قول براسو، قول براسو. المهم اللي داز على راسو خلي العطراس. التليفون تخلف، ولكن الوجه ديال البشر ما تيتخلفش اخوتي. باقي حاليا تلاقى مع فحومه تيحضر راسو. شوف الخاوي ما ردش ضربش وما دارش لا والو. علاش؟ حيت عارف بنادم العيب منه، راه هنا فين زوينة في كازا، الا عارف راسك العيب منك وجات فيك الدقة تتهز وتتسكت، صافي تتكا. ولكن خويا علاش ندير معاك انا هاد العيب؟ ولا علاش على وداش نقول بلا دابا نتوما على نوكيا؟ دابا نوكيا تقدر تلقاها طايحة في الطريق وما تهزها وما تهزهاش. خليها بالله، والله تا في الصحة على هاد البلانات اللي وقعوا لي في الطريق الله تنخليها بلا ما يكون واقع لك بلانات في الطريق. غير دابا حاليا بقات ساويه حتى شي لعبه صاحبي، دوز من حداهم وما تسوقش. 20 درهم ما عليناش اخوتي. الشينوي سالا ضرب الباش داك دادي. دابا اللي وقع للشينوي هو انه هو راه في الوقيته ديال البواجده كانت عنده المحكمة. واحد الصبحية مشى للمحكمة، منين جا لقى الناس فيك شاعت كذا اللي عطا الله عطاه. هو تيبغي يمشي لذاك الحي عند خونا لل cellule فلان فلاني، فعلا غيديوه دوك تما كاينه. السيد تيقلب على هذاك خونا في الله ما لقاش. اليوم غدا بعدو، اليوم غدا بعدو، ما لقاش والو. فاش غادي يلقى الشينوي؟ حتى غادي يكون غادي للزياره، جاو عنده الدار للزياره، غادي يلقى خونا فعلا تيعاود يدور تما، كاين طالقين ليه اللعب ديالهم وقبيح. هاد السيد هذا ماشي كان شي واحد درويش، هو قال لي ما تسميش، راه باقي تنمشي للحومه وهادي. هادي ما كاين لا اسماء لا والو، هو راه شاف هاد الفيديو غادي يعرفوه عليه. المهم حنا مثلا خويا راه المهم الله يسامح والقلب راه عادي، يلاه لا الله يسامح والقلب ابيض. انت راه هو اللي خصو يقول لك الله يسامح، ضربوا الوجه ماشي انت يدي لك نوكيا بيلا صافي. والله يهديك، اسمع ليا خوتي، الله يسامح اخويا العزيز وعقل الصغور هذاك وانسان، باش نقول لكم ديما ما يظلمش ما يتعداش. هاد السيد كانوا عاطينو واحد السيلون ديالو، داك السيلون راه ما كاينش اللي غيفلفن فيه، شي بغيتي غير الحشيش راه لا ما كماش معاك راه ما تكميش انت، واخا الحشيش كاينه والسيليسيون وكاين كلشي غيزدح عليك الباب، ما يزدح عليك الباب يدخلهم عليك. اش غادي يوقع اخوتي؟ الشينوي ملي خرج الزيارة ولقى خونا في اللاتي هكا، اجي لهنا شنو واقع شنو واقع هادي وهادي، الاخر عند بالو بانه غادي يثبت الشينوي، فهمتوني؟ الاخر عند بالو بانه تثبت الشينوي، شوف راه حكار لا راه تصوبنت، قال لك تصوبنت داوني الحي داولي وتصوبنت من داك البيت، ضربت الكاش في طريق ديك العضيام، فهمتي؟ راك عارف انت الا بغيت نخلق لك الاسباب دغيا، فهمتي؟ بغى يدير الشينوي المحنة ديالو، قال له اش غدي فيك كتنعس انت؟ قال له في quartier 3. مشيتي لعندو، طلع من الزيارة مشى لعندو، مشى لعندو اخوتي للسيلون، تيبقاو ما بغاوش في الاول يبينوا التليفون وما بنادم ضاربو من تحت الفراش وكذا. سمعوا ما بقاش السيد الشينوي عند بالو داك السيلون فيه لا تليفون لا والو، ولكن الناس راه ما عارفين بلا التليفون اللي في داك السيلون راه هو ديال الشينوي، هذاك نوكيا pile راه مخبينها عليه وكذا وفيلم. وداك خونا في الله عشية داك اللي قال لكم مدحومتو داك الظالم الله يسمح له حتى هوايا، راه دخل عندك السيلون كله خدام من عندهم صايرين ديك اللعبة ديال كل كانوا تضرب في التليفون غادي تاخذ ورزق السيد. وبنادم تقريبا نص في السيلون عارف داك التليفون راه ديالي انا اللي عطيتو له، فهمتيني؟ الهضرة تدور كيفاش فلان دالي ودا شي يقلب عليه باش لكم فلان كذا راه خديتو واحد التليفون راه عطيتو كذا راه عطيتو كذا، المهم جابتو الاقدر وجي عنده للبيت. انا باش من وجهك كتقول لبنادم خويا راه المهم نعطى الله عطاه التليفون وكذا شنو كاين راه هو هذا، ولكن راه وقع واحد الغلط راه خديت من عند الناس شنو كاين فلوس. الشينوي قال لهم نرد ليهم فلوس، نعطيهم فلوس ديالهم. عادي يا بنادم هو اصلا مضرور، اللي عطاك قال لك تليفون اخويا بغيت نهضر فيه يعني راه عنده شي حاجة ضروري غتعطيه يهضر، غتعطيه يهضر بلا ما تاخذ من عنده الفلوس. ما كون كان باغي يهضر في خاطره راه يتسنى حتى يخرج وغيهضر في التليفون قدامهم. المهم هنا خوتي الشينوي قال له انا غنشوف ماشي مشكل، قال له غنرد لهم فلوسهم، ولكن شحال ترد لي اخويا التليفون ديال 60000، التليفون خصو الشينوي خصو يرد لهم شي 1500 درهم، كانت عند الشينوي 1500 درهم ما غاديش يدوز التليفون اصلا، فهمتوا ما عليناش التليفون مدخله باش نصوني المهم الدار الا عرفت نقول لهم انا راه مشيت اشنو كاين وشنو كاين. وتا انا كان خارج يبيعو مصيريف وهذيك يخلقها معاه مي يخرج واحد البركة. هنا تلقى الشينوي التليفون بان راه واقع عليه كذا، خصو حتى هو يتسنى النوبة يهضر مع بنادم، الناس دافعه وما دافعش التليفون ديالو، التليفون ديالو يعني هنا غاتوقع شي مشكل. يعني بنادم تيقول لك راه فيا ما عطيك تليفون تهضر فيه دابا، ولكن انا راه مخلص اخي الشينوي، راه عارف التليفون ديالك ولكن انا راه مخلص، شنو غتحيد لي التليفون؟ غتشوف تشعيه ما غتحيدش لي التليفون، غتشوف تشعيه تشوف انت ما وقعش انت داك السيد ما دار لك والو، دار لك الاخر هو اللي وقع لك معاه الفيلم، وكي غدير تطيح وجهك في وجه الاخر تشوف فيه ويشوفك، هذا هو المشكل راه تما فين وقع النبازه. المهم اخوتي شوف كيفاش غتشبك اخوتي دابا البيت ديك 10 ديال الناس ولا 11 اللي مع الشينوي في داك السيلون، تشوف خونا في الله تيخرج الكروه تيدبر على راسو وكذا، وداك السيلون تيبقى معاهم يعاود لهم من نيتو شنو كاين شنو كاين. المهم عرفوا بان التليفون راه ديالو، كاين شي واحد اخرين كانوا عارفين اللي ما عارفش راه عرف. هنا دوك الناس اللي ما يعرفوا التليفون راه ديال الشينوي وراه غير مبيوع وواقع وواقع، شنو اللي تيديروا للشينوي؟ الشينوي ولا تيطلعوا لعندهم من الزيارة كيجيو يدبروا عليه هوايا، صافي كل واحد تيعطيك العيب، هذا تيعطيك pièce هذا pièce ما عند الله، حيت عرفوا راه هو تحنوا معاه تيجيو تيدبروا عليه وتيعطيو. شنو غيدير خونا في الله داك الجيكروب من تيطلع من كيخرج من يدخل من الكروه ولا تيبان لي بان الناس ملي كتطلع من الزيارة تيتعاملوا غير مع الشينوي وما بقاش كيتسوقوا ليه وكذا، ما بقاش داك الهيت اللي كان بحال على التليفون يعاود تخديش شنو هو ربح ربح الفلوس، فهمتوني دابا الفلوس هي اللي الناس مابقاش داك الشيء فلوس والو، راه خسرها، كياخذ من عندها 200 درهم ياخذ من عندها 300 درهم، فهمتوني الفلوس تخسرات، بقى شادوما بالتليفون راه هو اللي عنده فيه النص ديك العبارة ديالو. هنا عرفوا بان التليفون ديال شنو؟ والفلوس ما تخسراتش النص ديال كاملة، وباقي جايكم الهضرة ونيت باقي شي فلوس هي اللي غيعرك بها. سمعوا، المهم السيد غير ربح غير العيب. سمعوا خوتي، الحبس راه خايب، ودائما كاين واحد، كاين ربي، راه ما كاينش حنا عايشين غير في شي حاجة اللي كاين ربي تيجيب لك العصقه. السيد طمع طاعون، السيد العام تيلقاها شد النام، ما بغاش يحمد الله، يقول صافي اذا نسمح في داكشي اللي هو عنده. الكره خدام في الكروه، جامع الباله، جامع الباله اخوتي، ومازال طامع في التليفون ديال الشينوي. المهم ملي غادي يشوف الشينوي الناس تكبات ليه، ويلي الشينوي ولا هو الكابرا، مابقاش مسوقين لخونا في الله، تيبقى خارج الكروه وهادي كلشي كيجي هكا الشينوي فتاخ، هاك تشمكر، هاك دير، هاك اي لعبه، انت مهلين في الشينوي. اصلا كلشي داير في داك الحبس. المهم انا راه قلت لهم كلشي اي لعبه اجي هاك اجي هاك. اش غيدير داك مسخوط الوالدين؟ السيد تعماها، هو خدام معاهم ديالو، ما كتبقى تدور عكاشة كيف ما بغيتي وكذا، تمشي لهاد الحي، تجي لهاد الحي كذا، تمشي للجناح، تجي للجناح، تدور، تمشي عند صحابك الشواد، تخليهم حشيش، دير كذا ديالهم، ماشي انت شي، ماشي انت رماش دبر عليهم تدور في الحبس كيف ما بغيتي. السيد مشى عند حراس قال لهم الشينوي داك الدري كذا راه عنده تليفون وهادي طن، حيت التليفون راه ممنوع، هو ملي كان ديالو ما كجاش قال لهم راه كاين تليفون، ولكن من ماشي قاش ديالو قال حكا راه ما بقاش يصور من داك التليفون والو، من موراه والو، فهمتي؟ خصو يمشي التليفون. علاش الا مشى التليفون الناس عرفاش بان التليفون ديال الشينوي، يعني غيقول لهم ديال من ديال الشينوي، ما بقاش ديال الاخر. هنا من التليفون ديال الشينوي كاشو الشينوي، وغادي يبقى خونا في الله في السيلون ومع الاخرين يدير فيهم ما بغا. انا هو بلانا هكا، ولكن انت باغي وهذاك باغي وربي باغي، كيبقى غير داكشي اللي كيبغى غير ربي، داكشي اللي بغا الله هو اللي يكون. شنو ما علم على حتى شي لعبه، مولف دائما تيفيقوا تينعسوا تيخبيو التليفون كذا، عند من ما بغى يبات يبات، ماشي مشكل التليفون، عند من ما بغى يبات يبات. ها هي فهمتي، زربوا علينا هما في داك الصباح، دخلوا عليهم la faille، ما غيلقاوش اخوتي التليفون، التليفون ما لقاوش مع عند الله. شنو غادي يلقاو؟ بلاصة داك الكعكع، هو قايل غير الموظف. دابا انت قلتي الموظف. انا في داك الصباح باش دخلوا داروا la faille وما لقاوش التليفون، الله خويا عبد الرحمن تتعجب والله، تنقول التليفون بايت معانا في البيت، ما كيمكنش داخلين، كي دار تمشى التليفون هذا، كي دار تدخلوا ما لقاوش، ما يمكنش يقول لك ما لقاش شي حارس وضربوا في جيبو كذا. ما عليناش، انا من دخلوه همايا انا بركاك مشيت عند واحد، عندك شي واحد مشى قطعه وحط لي هذه في شي لقطة، فهمتي؟ هو بركاك مشى غير عند حارس واحد، كيديروا لك شي قطعه غير داك اللقطة اسمع هو شي يعترف. المهم داك السيد بركاك مشى عند واحد الحارس معين، قال له حكا طن طن طن، داك الحارس قال لهم يلا دخلوا، يعني ماشي كلشي عارفين بان راه هذاك الطن حتى هو، كله عنده بركيك ديالو. واحد من الحراس غيمشي يقلب بلاصة ديال داك الجكاد بركاك، شم فيها ريحه الفلوس، قال فلوس، لقى الفلوس، من لقى الفلوس تيمشي عند داك اللي ديالو تيقول له راه الفلوس ديالي باش يردوها ليه، وراه الفلوس هنا ما بقيناش غنتفاهموا، كلشي قلب عليه دارو. هنا شنو خاصهم ياخذوا منه ولا بغاو يعطيوها ليه؟ هو اللي قال لهم رزقي تعب عليه هذاك راه كتافي وكذا، بقى تيهيش معاهم، قال له حكا غنديوها لك لل greffe، ما غنديروهاش لك حنا من واحد نحطوها لك في ال greffe حيت انت ديالنا وكذا. قال لهم لا والو غتردوها ليا، جبد فراوه وبدا شي. هنا انسان تيطغى عند بالو راه كان حاقر على المساجن، راه غيحقر حتى على موظف. لا موظف اش يخسروا عليه، باق داو تصرفيقات، دخل ما تبقاش خدام، دخلوا نفس ال cellule اللي كان فيه مع الشينوي وما بقاش خدام. تما فين جاء انا السيد جاع اخوتي بالعربية، هادشي راه تيعرفوا الحباسه. السيد جاع، عرفتي كيفاش جاع، مابقاش يخرج يدبر على راسو، مابقاش يدي لهم هضيره ويجيب خضيره، وبقاو بزاف ديال الحوايج تغيروا. كيشوف التليفون تشوف بينتك تيعمر لك داكشي اللي كاين تيدفع لك، كتجيب بتيه تياكل من البتيه، والشينوي والدري ما تياكلوش من البتيه، كيجيهم داك الرزاق وكذا، والشينوي عنده التليفون. فهمتي؟ ما كيجي حتى واحد حتى من راك على التليفون. التليفون علاش ندخلو النهار الاول باش نعيش به صافي خلاص تلقاو. السيد مشات بحال هكا، ولاو تيدخلو كذا، خونا في الله طار عليه الحبس، ولا كيديرها تيبان لهم تيضربوا عليه في الرفيسه، تيسخنوا في التقنية، تيديروا كذا، تيعيطوش عليه، التليفون مدورين بيناتهم، هو ما عند باباه مع من يهضر، فهمتوني؟ المهم بقات هكا، شوف ما ينتقم شر انتقام. عرفت التليفون دار 60,000 ريال ولا 70، يسرق لهم التليفون اخوتي، سمر عليهم تبتهم بعدا، دار راسو بحال صافي عادية كذا، ما كاين حتى لعبه، سرق لهم التليفون، التليفون مشى تباع. الشينوي السرقة اللي سرق التليفون اخوتي كي دايرة دابا، السيد مريح تيتعشى معنا كامل، السلام خوتي كذا، ريح دايرين تنتعشاو كاملين، بقينا تنضحكوا. انا التليفون شديتو تكيت بلاصتي، درت ديك الوقيته اللي باغي، شديت التليفون مديتو ليهم صافي، داني الناس في بلاصتي. على اساس شنو؟ التليفون عند من ما بات اللي هضر به الاخر يبات عنده، اللي هضر معاه به الاخر تيبات عنده. اكثر كيبات عند واحد الدريري درويش كان كيصوني على مو تيبقى يهضر معاه مسكين. باش عند داك الدري ديك الليلة التليفون، الصباح وقع ال plan. فقت الصباح هكا قلت له فلان التليفون عندك؟ قال لي لا. قلت له مخليه عطيتيه شي واحد اخر؟ قال لي لا. قلت له فين مشى التليفون؟ ويقول لي لا راك دايرو تحت المانطا وكذا وما فهمتش كي داير، شكون اللي جروا ليا، وقيلا الدراري تيضحكوا معايا بغاو يشدوا فيا. ما تاقش بان التليفون راه تسرق. فهمتيني، مولف الانسان تيبقى يهضر في التليفون او جا الناس تيخلي غير حداه ما غيديرو حتى شي واحد، فهمتوني؟ خونا في الله سمر عليهم زواهم مشى باعو التليفون هدايا، ما كاين لا كود لا يديك لا يخليك، كلشي كاين. عظيم ديك الساعة راك عارف. لا ركاو تا هما تيديروا لهم واحد الكود 4 النوامر، تا العظم تيدير لكم مسوق لك. المهم باعوا داك خونا في الله اخوتي، السيد على نيتو، والدري اللي مشى ليه التليفون درويش ما نقدرش نهضر معاه، ما قال ليه والو، ما بغى يعرف فيه ما يغرمو. لا فهمتي، ديما القلب بيض صافي. مشات لك اخويا راه ما عندي ما نشرح لهم الحبس هذاك، نشرح لهم اخويا شي لا ماشي الحبس هذاك اخي شي راه ملي كتمشي لشي واحد شي لعبه ثاني شده عبد الرحمن راه ماشي واخا. اسمع، ملي كتمشي شي واحد شي لعبه كيكون شي واحد اللي كان ظالم، لقاك انت ولد الناس تيقول لهم البيت كامل، تيقول لهم غادي تناقشوا ليا فيها تفارضوا فيها طلع الجمهورية فهمت، ولا شي تكا على داك خاينا اللي مشى اللعيبة تيدخل ليه فلوس، عطيني فلوس ولا نضربك ولا. المهم الشينوي ما تسوقش وقال صافي هاني عايش عادي الشهر ما ليه والو، فهمتوني؟ قال لي شي 20 يوم ولا 15 يوم. هاد الصقع هذا كان غادي يبغي يمشي يشد النوبة. شوفوا راه على نيتكم ترزقون، وهو دبر على بالنية ديالو. السيد غادي يشد غير النوبة باش يهضر في télécarte، يهضر مع مو، شوف داكشي اللي غادي يقول لها. باغي نصوني للخوادر هذيك النهار، باغي نقول لي صيفط لي شي 15000، باقي لي شي 20 يوم غنكمل بهاد 15 يوم ولا 20 يوم تنخرج في حالاتي. السيد حيت مشى التليفون اخوتي، اللي كان مشى التليفون كنا كنهضروا فيه. هاد السيد جا واحد الدري والناس شنو فين خويا كدا وادي ودحومتي تا هو وحق الله الدريري هذا عيط لي ودحومتي، قال لي شنو تدير؟ قلت له باغي نصوني للخوادري اش كاين اش كاين اش كاين. قال لي جيب لهم شقات واقف تما، بلا مش ضربتي لي كارطه اجي انا نعطيك تليفون. قلت له صافي. مشينا ترصدنا في واحد القنيه، واش بدينا تليفون، عندي شديت التليفون في يدي عرفتو عطاو التليفون ديالو. لا حيت داك التليفون cadeau في عيد ميلاد ديالي، شوفوا فهمتي يعني راه لا يمكن غيمشي غيتشابه لي داك التليفون مع شي تليفون اخر. شديت التليفون في يدي انا ندير فيها، قال لي مالك انت تيضحك، قال لي مالك ديك الشوفه تاع تاع كيفاش. ونقول له التليفون منين جاك؟ ويقول لي راه باعوا لي فلان اللي معاهم في السيلون، اللي وقع له الفيك، اللي دخلوه من الكروه وداروا له. المهم ما عليناش، الدري حدانا معايا في البيت، قلت له فلان، قال لي شنو؟ قلت له اجي نقول لك جا عندي مع جا. قلت له التليفون انت تعرفوا عن فايت شايفه؟ وقال لي التليفون هو اللي كان عندنا في البيت. قلت له هو عرفوه. قلت له متاكد هو؟ قال لي هو. يعني الشينوي باغي يحيد منه الشك. التليفون نديتو للدري الاخر اللي عطاه يهضر باش نبقى معكم. هو تيعاود بواحد الطريقة اخوتي، سمعوا الشينوي اللحظة اللي اشوف بقى تعاود بحال الطريقة اللي هادشي دابا اللي قلتي، بقى تعاودوا بحال الطريقة هذه. تعلم اخي الشينوي، شوف ها انت واحد ما زاد معلم، انت كتعطي القصة كتكملها بالزربه. الشينوي اللحظة اللي جبت خونا في الله التليفون عطاه يهضر، دارها تليفون هذا الانسان ما غيدوخش، بغى يحيد الشك. الدري قلبو بيض زوين مسكين، عيط على واحد الدري معاهم في البيت، قال له التليفون شوية شايفه، قال له هذا هو ديالنا كذا، هو اللي كان عندنا في البيت. هو السيد تاكد بان وشنو غيدير عاوتاني المرة الثالثة، رد التليفون للدري ودحوم شو اللي قال له بغيتش تهضر، ما داش شاري هو بنادم بغى يترجل معاك. عرف الشينوي شكون مول الفعلة هنايا هذا، عرف شي يقول لك انتم راه درويش والله العظيم درويش، ما غيضربك ما غيغدرك ما حتى شي لعبه ولكن ما تحقرش راه اي درويش ماشي غير هذا. شي خمسة تويشيات اللي دوزت ليه، الاولى والثانية والثالثة، ماشي غير هذا. تنبغي نقول لكم اي شخص اخوتي عمرك تحقر ولد الناس، اللي تحقر الرجال راه ماشي راجل. خلاصه القول، السيد صافي دارو بحال ما كاينش، دا ليه رزقو دار له ظلمو، بقى تيدير شي فعايل دوز له بزاف، ما بغيتش نقولهم لكم انا. كاين شي حوايج تقول لا ما تقولهمش، نقولوا لا خصهم يعرفوا، وتقول لا ما تقولش. المهم هذا في ديك اللحظة باش انه في لحظة عينو تعماو، فهمتي بنادم تشوف بنادم رزقك تيتصرف عليه قدامك وما فهمتي. وشي ياكل معاك المشكلة. ماشي اخوتي. شي ياكل تيشرب معاك، تضحك معاك، تعطيك الضحكة الصفراء كلشي، فهمتي؟ بنادم باقي بغرازو من داك الضرب اللي ضرب راسو مع الموظفة كذا، قرب انا كنت نبدل ليه تنخوي سواني ليه وشي قاد ليه. كذا. هي العيبه تتعامل معاه فيها. علاش ما على باليش راه هو اللي دا التليفون في البيت. وتا عقلي، فهمتي، عقلي ما فكرش فيه هو راه يكون هو اللي نفضنا في التليفون. حيت ملي كتوقع لك شي لعبه خايبة اش كتقول؟ كتشك في هذاك اللي عندك معاه خايب، هذا ما شك في حتى شي واحد، قلب بيض كذا. ولكن اخوتي من عرف بان التليفون راه هو ديالو، هادي من ورا جات حسن الخاتمة، من ورا مشى طرطقها. دابا الاخر عاود تنعيط ليه فلان فلان مع الدخلة ديال الباب، تنعيط ليه فلان. شنو هو في بالو؟ قال لي فين اخي السينو؟ قلت له هاني بخير. قال لي يلاه حفظك. قلت له انت راك ماشي راجل، غدار مازال تيضحك. قلت له انت راك ماشي راجل. قال لي علاش مالي شنو داير لك؟ قلت له انت هاني ماشي راجل، راه شنو درتي شنو درتي؟ قلت له كاين هاني احنا خوش بيناتنا، وقويا عادي راه عارفين راسنا حنا خصمان. ويستمزح جا بغا يعنقو، يلاه قال له رديتي التليفون انت ماشي راجل وكذا وشنو. قال له هاني. اخر حاجة اللي في وسط ذاك البيت دوزتها معاهم هي ديك التعنيق. الرجولة خونا في الله تيق في راسو بيعنق، شنو نقولوا صافي هانيه انت ما بقى لك والو خويا. شي مع التعنيقه قال له تا هو هانيه، هو عرفتي شنو كيجرك. ما كاينش شي حبس وسط الحبس تيجرو، كاين ها ضربتي حبس وسط الحبس راه ما كاينش، انت مشدود. هذه واحد الحاجة اللي هذه واحد الزاوية. انا راه فايت كنت في الحبس وكنت نسمع الله يستر الانسان اللي كيتغدار وكذا، هذا من تضرب ما قالش وع، قال ميو، فهمتوني شي كيغوت واحد الغوته بحال شي مش ضربتي، قال بحال قلت لا، بحال قلت بغا يغوت امي خرجت مزروبه، هذيك امي خرجت ميو، بغا يقول امي ميو. والله بنادم داز من حداه وتيقول لي مالو مال هذا، كيخرج الدم ديك اللحظة اللي كضرب بنادم. دار مع الدور غير بحال كيخرج الكروه وتيبقى الدم تيضرب في الحيط، عاد بنادم عرفوا راه مضروب. شدوه باش نقول معكم صريح. هو عشير، خلينا نقولها لهم انا، انتم باش ما تعرفونيش نكذب ولا شي لعبه. نقول لكم اي واحد تيقول لكم ضربت هذا ودرت هذا ودرت، راه فعلا تقدر تضرب، ولكن قول للناس من ضربت فلان شنو داروا لك من وراها. العذاب هو العذاب. لا خوتي تيعلقوك من هنا، حيدوا لك حوايجك، يكبوا عليك الماء اللي جاي، خصوصا لك شي ضربتي شي واحد ديالهم وكذا، وهادي تكونوا حنان فيه. الشينوي راه خرج من ال cachot la classe، فهمتي؟ الشينوي خرج من ال cachot la classe، سرعة الخوادري مسكين، خرج بواحد الحالة اللي هي شنو نقول لك، مالك الشمس ما قعدتش تشوف فيها. لا راك قلت له كانوا سادين عليه الظلمة ومهبطين الريدوات تيحلوا عليك، عرفتي شنو؟ راه ما تقدرش تحل عذاب. ودابا باش نقول لكم معكم صريح، شحال من واحد تيرتكب شي جريمة داخل السجن، خصوصا في هاد الوقيتات الاخرين اللي تبدلوا الحباسات، غير تبدلوا غير اللي في سلاو تامسنا العرجات كذا، حباسات اخرين عكاشة وبزاف الحوايج راه باقيين هما النيت ما تبدل فيهم حتى لعبه. انا بغيت نوصل الناس، راه ملي كدير شي motif بحال هكا وتتخرج ما تيجبدوش لك، راه الا ما دخلتيش سوق راسك وارتكبتي الجريمة وعاود رجعتي لنفس السجن، بحال هكا ترجع على motif، ترجع على الدار اللي ضربتي خونا لداخل، وعلى على ال motif اللي جاي ليه داينك على غير. دابا مشى للشينوا الله يستر، الا مشى داز مع شي واحد ولا دار شي كارثة ولا شي لعبه وداوه لنفس في عكاشة، غيجبدوا ليه ال motif ديال داك السيد اللي ضرب. ولكن هذا الشيء راه خرجت القانون، خرج مؤخرا. انا راه ال motif ماشي مؤخرا، لا ماشي مؤخرا، شي كاين، فهمتيني؟ شحال من واحد تقول تا خرج ومن رجع، وشحال من واحد عاوتاني تا خرج عاد تصيفطوا ليه ال motif لبرا. فهمتيني؟ بعد من المشاكل اخي الشينوي، بعد من المشاكل. لا الحمد لله صوبنا لقانا، خدم على راسك، فهمتيني؟ خير والاحسان بينك وبينهم، خير واحسان. نديروا وليدات ان شاء الله ونتزوجوا. خوتي ما نطولش عليكم، راه حطيت لكم القناة ديال الشينوي، كنتمنىكم تدخلوا لعنده، راه ما بقاش بغا يسجل فيه، هو قال لي لا راه ما داخلينش عندي بزاف وكذا. المهم دخلوا عنده اخوتي باش تشجعوه هكا، باش حتى هو يولي يعاود لكم قصص عنده ما يتقال. والله غير تيبقى يحشم وما تيعرفش كيفاش يعاود القصة. انا دابا غنبقى نجيبو حدايا نخليه يبقى يشوف كيفاش وكيفاش وكيفاش تيتعلم. اختصرها في 15 ثانية. بزاف ما يكون هاد القصة هادي من عاوده ليا هو، وعاوده ليا ما كايناش تقسم. دخلت كدا هذاك الطن بالزربه كدا، قلت له لا صاحبي خاصك تعصرها مزيان وتخرج وكذا وهادي الشنطة الشنطة صافي. دخلت دار لي تليفون ضربت امو، خرجت من ال cachot صافي، ال cachot خرجت لدارنا. القصة سالات عنده بالزربه. لا خاصك تعاود اخي الشيء، حتى واحد ما تزاد معلم. وحق الله شحال من واحد تيتفرج فيك تيقول لي هذاك ربي كيشبه هذوك اللي كيدارزو مع بريسلي شينوي vraiment صاحبي. المهم خوتي راه بيداور ماشي شينوي، هو راه ماشي شينوي خوتي، راه بيداور. حنا اللي عطيناه هذا اللقب ديالو حيت فعلا كيشبه ولد اخت اونغ باك، ياك ولد خالته مراد مع بريسلي. خوتي تحياتي لكم، كنتمنىكم تكونوا بخلتوا عندنا بواحد j'aime. هكا كتحفيز، فهمتوني، باش تزيدوا تخليونا نعنعنوا او ديما نحطوا لكم قصص زوينين. والله العظيم راه بلا j'aime ما كاينه حتى شي حاجه. وشكرا لكم بزاف وتحياتي لكم من القلب الخالص.